السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نشارككم معايا واحد الحلوة بغيت نديرها. كاين هنا عندي شوية الملحه، هنا كان عندي شوية ديال الحامض محكوكه، قشرة ديال الحامض محكوكه. هنا كاين ربعه البيضات، vanille ديال الزهر، جوج خمارات، جوج كيسان ديال الكوك مطحونين، درت معاهم شوية سنيده وطحنتهم. هنا عندي كاس ديال سنيده، هنا سكيلو ديال السميده، سكيلو تاع السميده. هذا سكر glacé باش نفندها فيه، دانون ديال البنان باش كتجي لذيذه، العسل كنزيد وحده اخرى، جوج معالق ديال العسل باش كتجي معلكه وكتجي زوينة. هذا العسل راه زوين، هذا راه طبيعي ديال الكريتوس. كندير بيدينا بحال هكا. واخا كنزيدو كاس ديال الكوك اللي طحنته مع سنيده، كنزيدو كاس الاخر، كندير فيه جوج كيسان. كنزيدو سنيده حيت ما عندناش حلوة بزاف، لحقاش غتفند في الاخر في السكر glacé. هنايا شوية الملحة هي كتشوفوا فيها. هنا كنديرو vanille، كندير كلشي دقه واحده، كنخلط. هنايا كنديرو ربعه البيضات، انا الطحين سميده كندير عليه ميزان. هنا كندير هاد الحك تاع دانون، بسم الله. دابا عاد كنبقى نخلط هادشي ونرجعو معكم. ها هما دابا خلطت كلشي، هانتوما كتشوفوا فيها. دابا عاد نبقى ندير السميده بشوية بشوية، حيت كاين السميده اللي كتشرب، كاين اللي ما كتشربش. من بعد ما خلطها مزيان، قطرت واحد شوية ديال الزيت هانتوما شفتوه. هنايا جوج خمارات، 4 كيسان ديال السميده الناعمة الرقيقة، وغنبداو على بركة الله. بسم الله. لحقاش علاش درتهم في كيسان؟ باش هذيك الساعة باش ما تشربش ليا بزاف، ملي تجي هي ديك عاقده تجي هي هذيك عاد نحبس. صافي نزيد واحدة اخرى، خصني ندير جوج هنايا، غندير جوج، غنخلطها ونخليها ترتاح شوية، عاد نبدا نكورها ونحطها في الطاوه. هذه غريبة ديالتي، هي هذه. شوف تبارك الله كيفاش جات غزاله. دابا نزيدها شوية تحمر، شي شوية الذهب بحال دابا. هذه شوية محمرة، بغيت ندير لها بحال التحميره هذه ونهبطها نحيدها. الفران درتو كيسخن، تسخن مزيان، عاد نقص منه ودخلتها. ما تدخليهاش كاع، ما عمرك ما تدخلي الحلوة الفران بارد. تسخن الفران عاد دخلتها، نقص منه وخليتها كطيب على خاطرها. غنجرب هاد الغريبة ديال السميده والكوك، ما عمري ما درتها في الحقيقة، كنت مخوفه منها، كنقول غتجيني ما غتجي مطمسه، غتجي خايبة، وهي سبحان الله كيا جليل، سبحان الله العظيم، دغيا صدقات ليا زوينة. الكوك شديتو طحنته هو الاول، طحنته مع شوية سنيده وعاد درت المقادير، جات واعرة واعرة تبارك الله، جات فنه. هانتوما البنات الحلوة دابا وجدات، شوف كيفاش كتجي طيبة محمرة، شوف كتجي لذيذة، شوف مهشه كتجي رطبه وزوينه. بسم الله. والله العظيم البنات واعرة فنه. هادي محمرة.